رقيقة، ملفتة، متميزة وثابتة في اختياراتها، تملك كل مواصفات النجمة. إنها الفنانة بثينة الرئيسي. درست في معهد الفنون المسرحية وتدرجت في العمل كمذيعة في تلفزيون سلطنة عمان، ثم بعد ذلك اتجهت إلى التمثيل في الكويت، حيث قدمت عدداً من الأعمال المتميزة، وكان آخرها بسمة منال وصديقات العمر. وتستعد الآن إلى مسلسل حرب القلوب الذي سيرى النور في رمضان، وهي من الفنانات الحاضرات على وسائل التواصل الاجتماعي، حيث يبلغ عدد متابعينها حوالي 2,000,000 متابع، مما ضاعف من شهرتها وجماهيريتها بين بنات جيلها. إذا رجعنا من بعد هذا التقرير، وفعلا يعني احنا اليوم نتشرف فيك، وايد مستمتعين إنك راح تكونين معنا بثينة الرئيسي حبيبتي. من خلال فترة قصيرة ما شاء الله عليك يعني قدرتي تنطلقين وبقوة، ولا منك بتقولي لي لا أنا مو توني، أنا عندي إنك مو توج، بس ما شاء الله عليك في وايد ناس يمكن يقعدون سنين ما يقدرون يحطون لهم بصمة. هذه الأسئلة كلها راح نرجع لك. أول شيء شلونك؟ أنا زينة وسعيدة بشوفتكم والله حبيبتي، وإحنا راح نكون أسعد أكيد. سمعتي موضوعنا اللي كنا قاعد نتكلم عنه. أنا من الموضوع هذا بسألك هالسؤال. عادة وسائل التواصل الاجتماعي خلينا نقول السناب شات والانستغرام وايد يشكل قوة حق الشخص نفسه، ففعلا هل تحسين إنه عطاك هالقوة هذه؟ والله في البداية كنت مستغربة الموضوع أول ما طلع الانستغرام وطلعت وسائل التواصل الاجتماعي مثل تويتر، قبل طبعا سناب شات. كنت شوي مستنكرة الموضوع، حسيت إن كسر الحاجز هذا هل راح يكون سلبي ولا إيجابي بيني وبين الجمهور وبيني وبين الناس؟ هل الناس لما تشوف صوري بشكل يومي راح تمل مني ولا راح تتعلق فيني أكثر؟ حسيت لا، أن السوشيال ميديا شيء وايد مفيد، ووايد خلى فيه ألفة بين الفنان وجمهوره، خلى فيه مصداقية أكثر، خلى أن ردود الأفعال تصير مباشرة من غير أي حواجز. فأنا بالعكس أحب السوشيال ميديا بس بحدود وبمبادئ معينة. بالتأكيد أكيد، وأنت خذيتي يمكن الحين من الناحية الإيجابية. بعد هذا الفاصل بثينة بالتأكيد راح نرجع لك، عندنا وايد أسئلة. دفتر أنا مستعدة لكم اليوم اللي تبونه. بعد هذا الفاصل بالتأكيد خلكم معنا. مستمرين معاكم بالتأكيد مشاهدينا بسوالف حريم. اليوم مواضيعنا راح تكون وايد حلوة وأسئلتنا وايد ثقيلة راح تكون، وفي منها خفيف ترى أنا بقول لك. ايش ثقيلة؟ خاشت لك إياهم أنا. يلا أنا مستعدة. بثينة أنا ودي أسألك سؤال، مو تحسين إن في طاقات عند بثينة للحين المنتجين أو المخرجين ما اكتشفوها؟ شنو يعني أحس بثينة تقدر تقدم أكثر من كذي، شنو اللي تقدرين تقدمينه وللحين الناس ما عرفته؟ والله سؤالك شيء بوقته بصراحة، لأن في عملنا الجديد اللي هو حرب القلوب راح أقدم شخصية مختلفة عن أي شخصية قدمتها قبل كذي. نعم. يعني كنت أتمنى أني أتطرق لأدوار الشر. لأن أدوار الشر أو الأدوار المركبة اللي فيها حالات نفسية مختلفة دائما تكون صعبة، يكون فيها تحدي للفنان صح. نفسه. صح. إنه شلون يقدم طاقاته، شلون شيء ما يقدم قدمتيه أدواته، وشيء يمكن قدمته يعني ببساطة فعلا صح. بس في دور بدور يمكن ورا العمل راح اختفي عنكم لمدة 5 أشهر لغاية ما الناس تنسى العمل وارجع. لا قولي لنا وايد شخصية غريبة وشريرة وانتقامية، ما يعني تطلع ابداعك كفنانه، صح؟ يطلع ابداع انك يعني قاعد تمثلين شخصيه مختلفه عن شخصيتك الرقيقه او الهاديه. بس انا اخاف، انا احب وايد فانزات، خايفه من رده فعل الناس انه يعني هذه الهاديه اللي انه شيء انه راح يشوفوني بشكل جديد. يمكن جمهوري راح ينصدم. خلاص بالعكس انا اشوف هالشيء وايد زين ترى، انك انت تغيرين، لان عاده الفنان يقول انا صعب اني اغير، صعب اني انوع، وهو يخاف حاط نفسه باطار واحد. كذي هذه خطوه وايد حلوه منك انت بتغيرين. ادري انك انت تقولين انه شيء راح ياثر بالناس، ولكنه بالتاكيد راح يكون اضافه حق بثينة. هو شيء يخوف شيء، بس انا حبيت اطعم الشخصيه بالكوميديا شوي، اي تخفف من حده الشخصيه وثقلها وشرها بالكوميديا شوي. حق رمضان، حق رمضان على الوطن. على طاري الادوار المختلفه، اذا يالك دور جرأة تسوينه؟ شوفي الجرأة، طبعا جرأتنا بالخليج يعني لا الجرأة لها دائما ابعاد مختلفه. اذا كانت جريئه بطريقه ايجابيه ولها هدف ممكن، بس اذا كانت الجرأة تتعدى الخط الاحمر للمجتمع الخليجي او لفكرنا احنا كبنات خليجيات، اكيد راح شو الخطوط الحمراء؟ يعني بثينة عاده يكون هالشيء مو واضح عند الناس، يعني الناس كل واحد وتفكيره، عرفتي، والبيئه اللي تربى فيها عنده بالنسبه لهذه خطوط حمراء.
شنو الخطوط الحمراء اللي عندك انت كبثينه؟ والله الخطوط الحمراء بالنسبه لي انا يعني وايد اشياء للامانه. انا عندي جمهور تينيجرز وايد يتاثرون بالاشياء اللي احنا نقدمها وايد. اذا في شيء سلبي ممكن يتاثر في هذا المشاهد ولو 1% ما راح اقدمه. اذا كانت شخصيه مسيئه للفتاه او تقدم الفتاه بطريقه سيئه للمجتمع اكيد ما راح اقدمه. ولكن اذا كانت شخصيه تقدم نوع من الشر لكن هادف بالنهايه والناس راح تتعلم منه راح اقدمه وانا مرتاحه مثل ما راح اقدم. انا معاك حلو والله. بس بثينه يعني انت اساسا كنتي تقدمين برنامج او صارت لك محاوله انك تقدمين. الحين زين لو يعرض عليك بعد هذا النجاح اللي وصلتي له، وترى يعني لما الممثل او بهالمجال يوصل الى نقطه معينه يكون يعني حريص اكثر وخايف اكثر. ليش انه يعني الصعود صعب لكن الطيحه سهوله. اي فيعني لو ينعرض عليك او تفكرين انك تقدمين، شنو الشيء اللي ودك تقدمينه؟ والله شوفي سؤالك هذا بمحله فعلا، لان احس بعد ما يوصل الفنان لمرحله معينه من النجاح لازم يقدم برنامج يضيف له. فالاختيار يكون صعب، لازم الفكره تكون مدروسه، لازم قناه العرض تكون جيده، لازم وايد يعني محسوبيات. فالفكره كانت موجوده لكن تاجلت ان شاء الله، وانا دائما اقول كل شيء فوقته حلو. انا قاعده الاحظ الحين بثينه، وخصوصا يعني انت ما شاء الله عليك الحين خلاص يعني تعرفين مثل الورده اللي تفتحت، فالتركيز كله يعني كل الناس تركيزهم عليك انت ما شاء الله، سواء بالسوشيال ميديا او يمكن من اعمالك اللي بالتلفزيون. فخطواتك مدروسه جدا جدا. ما يتعبك هالشيء؟ يكون وايد ضغط نفسي؟ لا وايد يتعبني لسبب انا انسانه ملوله. لما اقدم شيء ويلاقي نجاح واستحسان الجمهور ابي اقدم شيء مختلف. فخلصت مني كل الاوراق، يعني حتى انا واخوي المصور غربلي هو موجود معي اليوم، دائما نفكر شلون نطلع بفكره جديده للجمهور، شلون نطلع بايمج حلو للجمهور، بصوره حلوه. تدرين الحين السوشيال ميديا مثل ما تكلمنا بدايه الحلقه مأثر على مشاهده الناس يمكن ساعات اكثر من التلفزيونات، فشلون احنا نقدم ايمج حلو. فهذا الشيء متعب جدا، فالله يقدرنا ونقدم دائما شيء حلو ونقدم الافضل للمشاهدين دائما. حلو، هذا يعني تركيزك هذا هو سر نجاحك، ان تحبين التطور والنجاح. بس انا عندي لك سؤال ثاني ممكن وجهه نظر الفنانين تختلف فيه. قاعد نشوف بعض الفنانين، هل انت مع او ضد ان الفنان ينحد بجنسيه او هويه معينه؟ يعني هل الفن جنسيه وهويه؟ يعني الفنان المصري يقدم اعمال مصريه فقط، البحريني اعمال بحرينيه فقط، ولا تأيدين ان الفن ما له جنسيه ولا هويه، ممكن اي فنان اذا كانت عنده الامكانيه يقدم؟ شوفي يعتمد، لان ساعات تصير مثلا عمل خليجي ابو عنده 4 بنات، فمو من المقنع ان بنت تكون مثلا مصريه والاكسنت مالها مصري، واحده لبنانيه وحده ما راح تضبط الاكسنت نهائيا، وهذا شيء منتقد عندنا تماما. لازم يكون على الاقل الاكسنت يكون واحد. فعلا. ممكن تكون البنت مثلا من اي بلد من البلدان، بس لو ضابطه الاكسنت ويكونون متجانسين مع بعض كشكل، هذا يكون مقنع للمشاهد. لكن الاكسنت يكون مختلف وحتى الوان البشره تكون مختلفه، المشاهد على طول ينتقد وتحسين مبينها مو خارجيه كلش، مو من صوبنا. بالضبط، فصعب جدا. لكن ساعات تصير في اعمال يتطلب منها مثلا عمل مصري تكون شخصيه خليجيه، فلا هني يخدم الموضوع. هذا اذا صار مثلا يعني خليجي متزوج مصريه مثلاً. يمكن العيال شوي بالضبط. بس الحين نرد احنا اللي لاحظنا قبل لا نبدا تسجيل، شخصيتك وتعابير وجهك مبين عليك عاطفيه، مبين عليك هاديه، هي طبيعتك كذي. عرفنا انك ملوله، انت قلتي عن روحك. بس الهدوء هذا حتى انا بتمثيلك احس انك وايد هاديه. فعلا انا وايد هاديه بطبعي وبتعاملي مع الناس. برج الجوزاء شويه شخصيته غريبه، تصير 10 شخصيات بشخصيه واحده. توني بقول لك برج الجوزاء. فساعات تلاقيني هاديه، ساعات تلاقيني هايبر، ساعات اتغشمر، ساعات ماخذه زاويه بروحي، ساعات فيني باور، ساعات اكون لا مالي خلق، ابي قوقعتي، ابي مكاني. فالديبنز على المود في النهايه. انا بثينه بابوق كلامك، بس قبل ما ابوقه كملي كلامك. على طاري الملل، يعني بخاطرك مثلا تخرجين يعني تسوين شغلات ثانيه مثلا غير التمثيل؟
يعني اذا دامك تملين بعد خاف تملين من تمثيل الحلو بالتمثيل يعني يعني قلنا انها مهنه إيه؟ غير ممله. أوكي، كل مره حلو. تقدمين شخصيه مختلفه، كل مره اللوكيشن يصير فيه شخصيات مختلفه، إيه. فهو تنوع بتنوع. فهذا الشيء اللي مخليني انا اتمسك بمجالي، لان ابدا مو ممل، مو شيء روتيني، شيء مختلف. واحس عليش ضغط، لان احس يعني مثلا كجمهور احس مو متشبعين منك، نبي بعد صح. يعني، فطبعا عليش ضغط بهالموضوع انه مسؤولية بس بثينة ساعات مثلا لما تقولين التنويع مع الشخصيات اللي وياك او الكاركترز او الممثلين والممثلات، ساعات تجي شخصيه انت يعني مو حابتها، شلون تمثلين وياهم؟ شخصيه شروطك شخصيه يعني مثلا اول ما تقابلني ولا يقول شخصيه انا اجسدها؟ لا مثلا يقولوا لك السيناريو، يقولوا لك الممثلين وياك 1 2 3 والممثلات 1 2 3، في ناس اكيد انت تحبينهم اكثر، في قبول، في يعني تفضلين تحطين شروطك او ربي لك تقدرين الحمد، انا علاقتي بالكل حلوه الحمد لله. واحب الكل والكل يحبني في نفس الحمد الوقت. لله. هذه نعمه من رب العالمين، وهالشيء مخليني انا احب اشتغل مع الكل، ما عندي مشكله في عدم التعامل مع اشخاص معينه، يعني حتى اذا خضيت بخاطري في يوم من الايام من شخص معين 2 3 ساعات انسى. تتأقلمين مع الشخصيات اللي انت يمكن إيه. المفروض انها تكون معك. طيب انا من كلامك اللي مساع الحياه دائما تعلمنا وايد امور، وما شاء الله خلينا نقول مو بس يعني مشوار حياتنا، حتى العملي يعلمنا وايد امور يمكن لو عشناها بحياتنا بوظائف عاديه يمكن ما تعلمنا منها. هل فعلا تحسين بثينة انه خلاص في احد وصلتي له انت عارفه الناس هذول لا اتعامل معاهم، الشخصيات هذه لا احتك فيها، طبعا لا يكون عندي خلينا نقول صداقات في المجال الفني، لان في وايد مشاكل قاعده تصير؟ والله شوفي، دائما الانسان اذا كان حريص من البدايه في تعامله مع الناس ابدا ما راح يواجه هالمشاكل. يعني انا لما افرض احترامي على الكاست اللي انا قاعد اشتغل معاه وافرض شخصيتي ويعرفون بثينة منه، فابدا ما راح تصير مشاكل. ما يخافون منك لما يشوفونك وايد حذره بهالشكل هذا، وانه يقولون لا بثينة ترى ما تقول، او مثلا تخش بعض الامور، لان في ناس تقول ذكاء كذي في التعامل مع الناس. لازم دائما تكونين انت فلكسبل مع الناس، ولكن بحذر. اي اضحك واسولف واخذ واعطي بحدود، اتعاطى مع الكل ولكن بحدود. هذا الشيء يخليك دائما انت في السيف سايد، دائما علاقتك مع الكل ما عندك مشاكل. هذا اللي يخلي في هذا المجال ساعات تحسين في تحفر، في يعني مثلا وحده غيره هم سالفه. قوليها لا تخشين القلب. انا ما ادري يعني ليش احنا يعني انتم ادرى بهالمجال، يعني كل واحد ادرى بمجاله، بس اكيد فيما بيناتكم انزين اكيد في غيره حريم، والله هالايام بعد ريايل قاموا يغارون من الحريم. إيه. بس في تحفر، في مثلا يعني مثلا تشوفين الا انغدرتي او هالشغلات هذه تصير والله، او ان مثلا حقك راح. للامانه يعني اول شيء بتكلم عن موضوع التحفر. موضوع التحفر يمكن يكون موجود مو بس بمجالنا، بكل مجالات العمل الموجوده في العالم، ولكن احنا في جيل معين طلعنا فيه مع بعض باعمال مثل أميمة في دار الايتام، مثل ابو كريم في رقبته 7 حريم، مثل ام البنات، زوارة خميس. احنا كاست يمكن 5 أو 6 بنات اشتغلنا مع بعض على حب، اشتغلنا على عطاء، لأن أغلب مشاهدنا كانت مع بعض، ما كان عندنا موضوع التحفر، ما كان عندنا موضوع الغيرة، كنا ربع وعلى قلب واحد، ساعات نساعد بعض، نساند بعض، نشيل بعض. هالشيء موجود، ولكن بالفترة الأخيرة يمكن المجال أو كل المجالات تطلع فيه وجوه جديدة وتطلع فيه شخصيات جديدة. الحمد لله، ربي لك الحمد، علاقتي بالكل زينة، الحمد لله. ولكن لازم الواحد شوي يكون حريص، مهما كبر ومهما صعد يكون حريص على انه يحافظ على حقه، لازم صحيح. يفرض شروطه في البدايه، لانه ممكن بلحظه مثل ما قلتي ينغدر من غير اي مقدمات، من غير اي اسباب، من غير اي يعني تشيك بوم، ليش صار كذي؟ وهذا الشيء يصير مع وايد ناس، يعني مو بس في المجال الفني. صحيح بثينة، بس تظل العلاقات الطيبه هي اساس العمل. يعني الواحد دائما اوكي، انا اعاتب الشخص اللي ظلمني، اعاتبه بطريقه لطيفه، اكيد راح يسمع مني، مهما كان بيننا عشره واعمال كثيره اشتغلناها مع بعض، نسمع من بعض
علشان ما يتكرر هذا الموضوع. حلو بثينة، العديد من الاسئله الصراحه ببالنا ودنا احنا نسالك اياها، واتوقع في شغلات حتى لما الحين ما تطرقنا لها راح نرجع لك ان شاء الله من بعد هذا الفاصل. خلكم معنا مشاهدينا. إذا رجعنا مشاهدينا من بعد هذا الفاصل. بثينة مستمرين معاك أكيد بأسئلتنا، وأنت بروحك الصراحة من كلامك إحنا قاعد نبوق منك هالأسئلة. عليكم بالعافية حبيبتي. الله يعافيك. زين، على هالطاري انه يعني احنا كخليج شويه عندنا الفن او السوشيال ميديا او هالامور شويه ثقيله بالنسبه لنا. منو من البدايه خذ بيدك ودشيتي بهالمجال، وهل يعني حصلتي صعوبات ولا شيء ولا كان الدرب؟ والله نهائيا. شوفي انا كنت طالبه في المعهد العالي للفنون المسرحيه، وكان يدرسني خالد امين. خالد امين انا لليوم اسميه استاذ، ما اقدر، مع انه صرنا زملاء وعندنا اعمال وايد مع بعض، بس هو اللي شجعني وشاف فيني هذا الجانب. يعني كلش ما كان ببالي التمثيل، ولا كنت احس انه فيني ممثل اساسا. فهو اكتشف هالشيء وخذ بيدي، والبدايه كانت سلسه جدا. سبحان الله، يقول لك ساعات لما ما تحطين شيء ببالك يجيك تساهل. اي بكل بساطه يعني. فمنه هالموضوع يعني اللي هو التمثيل. من اول عمل حسيت ان المجال جدا رائع، وحسيت ان انا عندي طاقه تمثيليه جيده، وحسيت ان ليش لا. فبالبدايه اهلي هم من كانوا مستنكرين الموضوع. تدرون مجتمعنا احنا شويه محافظ، وان شلون تمثلين تطلعين قدام الكاميرا وعلى شاشات التلفزيون وين ما كان. لكن لما شافوا اختياراتي مع منو اشتغل وشلون ردود افعال الناس، وامي لما يجونها يقولون الله شفنا بثينة بالتلفزيون يا حلوه ما شنو، استانست. صار الوضع حلو بالنسبه لها، وقامت تنطر اعمالي، تسالني ها شنو اسم عملك، شنو بتقدمين، وين عندك لقاء بالتلفزيون. فصار في اهتمام. هذا بروحه دعم لك انت، خصوصا الاسره توقف دائما بشكل كبير يعني. وايد كاستشاره للاسف يعني في البدايه اصلا ما كنت استشير احد للحين. فتعودت ان لا، انا اختار ادواري، وانا اقرا، وانا اشوف شنو يناسبني وشنو ما يناسبني. مهما كان هذا شيء انا راح اقدمه، وراح يقدم باسمي شخصيا، وخاص فيك انت ترى. بالضبط. فاذا استشرت احد وشار علي شيء اندم عليه بعدين، لا، هذا مو بيت مثلا ولا عقار، هذا شيء ثاني، هذا مجالك وعملك. طيب بثينة، احنا لما نتكلم اليوم عن اعمالك وادوارك والشخصيات اللي يمكن اشتغلتي معاها، اشتغلتي مع كتاب رجال وايضا نساء، الحين تعاونك الجديد ان شاء الله مع مخرجه يعني الاستاذه نهله الفهد، الله يوفقك معاها ويوفقها ان شاء الله. امين. فوين تحسين التعامل اقرب لك؟ انا ادري لا تقولين بيزعلون مني او اتحفظ، مع المراه ولا مع الرجل؟ شوفي انا مع الاثنين على حسب شخصيه المخرج. من المخرجين الرجال اللي انا جدا استمتع بالعمل معاهم، احب اشتغل مع منير الزعبي، لان منير انسان جدا فلكسبل باللوكيشن، وصديق واخ لكل فنان وفنانه، مريح يعني بالتعامل، جدا مريح في التعامل، احب العمل معه. شخصيه علي العلي شخصيه جدا مميزه. في شيء مختلف عن منير، علي العلي عنده كيمستري مع الممثل، يعني عنده طاقه غريبه، يطلع منك ادوات يمكن انت ما تدرين فيها. يضغط عليكم مثلا؟ نهائيا من غير ضغط. شري. انا ابي كذي كذي، انتين تروحين، عاد هو بحريني فهم عندهم اكسنت معين، انتين ابيك تسوين كذي كذي كذي، فافهم. ما ادري هو عنده شيء مختلف عن الباقي. والكتاب؟ والكتاب احب هبه مشاري حماده، كون اشتغلت معاها اعمال مختلفه، احب اسلوبها في الكتابه، واحب تفكيرها، احب معتقداتها، احب قلمها، احب مصطلحاتها، احبها مميزه في كتاباتها، احب اشتغل معاها دائما. وايد كتاب احب العمل معاهم. محمد الكندري ايضا طاقه شبابيه جديده، وكاتب جدا مميز ورائع. ايمان سلطان شخصيه جدا رائعه وكاتبه. وايد كتاب جميلين. ما تبين تزعلين احد اليوم شكل. والله كل واحد في شيء مميز. ايضا في تجربتي الاخيره مع نهله الفهد في اول عمل درامي لها، شو اقول لكم، عسل يعني، عسل عسل عسل، وقاعد تقدم شيء جديد ومختلف. لاحظت بشخصيتك بثينة فيها عمق، بس بنفس الوقت شخصية شفافة. يعني ما أدري بهالمجال هذا شلون تقدرين تتعاملين مع النقد والإشاعات. الإشاعات هي صعب التعامل معاها، خاصة مع شخصيتك، شلون تتعاملين مع هالشيء؟ عادي خلاص صار في مناعة. وصلت مرحلة إنه ما قام يأثر فيني شيء، لا سلبي ايجابي، بالعكس استانس. نعم. بس السلبي كنا ما شفته اصلا. وحتى لو كانت الاشاعه شويه صعبه،
حتى لو كانت صعبه، اذا رديت على الاشاعه راح اكبرها. واذا رديت على صاحب الاشاعه راح أعطيتيه أهمية. اكبر من اهميته فعلا صح. واكبر من قدره. فليش اطنشه؟ يعني في وايد ناس بالمجتمع وبالذات بالسوشيال ميديا طلعوا شخصيات غريبه. صح. غريبه صدق غريبة فعلا والله. صح. كنت فعلا في سلبيه في الحياه فعلا صح. فعلا بس كذي يعني شيء غريب. من اي تحب طالعين الإحباط. جميل انه ما قاعد تاثرين فيهم لا، لا. ومحافظه يعني محافظه. أسوأ كلنا نفس الشيء. بس بثينة في شغلة يعني أنت عمرك الفني تقريبا 9 إلى 10 سنين تقريباً. ما شاء الله. يعني أنا حتى من ساعة بالبريك قاعدة أقول لك ما شاء الله على نجاحاتك وإثبات وجودك إنه أكثر يعني. الحمد لله رب الحمد لله. هذا الشيء خذاك من حياتك الخاصة. وين الحب بحياتك؟ وين الزواج بحياتك؟ شوفي كل شيء نصيب بهالدنيا، سواء بالحب والعلاقات ولا والزواج. يعني تونا يمكن كنا قاعد نسولف، لولو قاعد تقول لي نبي نعرف شنو قلتي لي؟ لا كنت اقول نبي نعرف شنو شروطك من الوسط الفني ولا ما يكون من الوسط الفني. هو بالنهايه مو ابلكيشن تعبينه، صح، ولا هو برزنتيشن بتسوينه، هذا لايف تايم بارتنرشيب. صح. يجي من عند الله. يعني هو شيء اللي الله كاتبه هو اللي بيكون نصيبك. اذا لو حطيت شروط من اليوم لباكر. تو قبل شوي قلتي لي شنو قلتي لي؟ قولي لهم كلنا مشاهدين. كل الزوجات فاشله اللي حطوا فيها شروط. اي بالضبط. صح فعلا. اذا حطيتي شروط يعني فعلا واغلب الشخصيات اللي حطوا شروط زواجهم يكون فاشل في النهايه. يعني ما تحسين الفن مع الشهرة يخرعون الرجل انه يقرب؟ او العكس يمكن. كاعتقاد عام يعني هل الفن ما يمشي مع الزواج؟ بالعكس شوفي في شخصيات كثيره فنيه تزوجوا وكونوا اسر والحمد لله الله يتمم عليهم اسر ناجحه والله يوفقهم. لكن في النهايه اقول شغلنا احنا مجهد ومتعب. احنا يمكن بالذات الناس اللي تشتغل عملين او 3 بالسنه بعد هذا موضوع ثاني. يعني تكون شوي الشغل يكون ماخذها من بيتها ومن اسرتها. فالواحد لما يدش هذا العالم لازم يكون مستعد، لازم يكون مهيأ. شلون يقسم وقته اذا استمر، واذا ما استمر شنو راح يقدم عقب ما يوقف من الفن. وايد قرارات صعبه. واتوقع بثينة انت يعني في مجالك الحين ما شاء الله وعمرك الفني هذا في وايد اشياء اتضحت قدامك، عارفه بالضبط انا وين رايحه او شنو قاعد اسوي. وايضا يعني قاعد اكبر، اسمي قاعد يكبر. فهل انا مستعده اني اتنازل عن هالشيء عشان حياه زوجيه، ولا اني اقدر اوفي بين الاثنين، ولا اني اترك؟ ويعني القرار للحين انا مو مستعده له. محتاجه الرجل المتفهم يمكن. ما ادري شنو يصير بعدين. ترى النصيب يجي فجاه يمكن حق الوحده وما تكون لما الحين حاطه ببالها شيء. بالضبط. فممكن تتنازل احيانا عن بعض الامور في سبيل يمكن حياتها. بالضضبط. هل انت مع المراه اللي تتنازل يعني عن بعض الامور تمشي الحياه؟ ليش لا؟ اذا كانت المراه ذكيه، واذا كان عندها بلان بي، واذا كان عندها شيء ثاني ممكن تسويه هما شيء تحبه، فليش لا؟ إذا كانت شارية هذا الإنسان وشارية مثلا بيتها ممكن إنه يصير. ترى مصرين على هالسؤال والله مصرين على إن عيونك فيها حزن، يقولون فيها حزن عميق. أنا عيوني كذي، أنا عيوني ناعسة وكني حزينة، بس أنا وايد مستانسة. الحمد لله. الحياة حلوة والله، الحياة حلوة، بس إحنا لازم نفهم شنو هي الحياة وشلون احنا نكون سعيدين فيها. صح. وهي صعب انك انت تتخذين فيها بعض الامور يمكن اللي انا امشي فيها، لان في ناس مجرد انها تصادف في بعض المواقف الكبيره، بعد انا ما اتكلم عن شغلات صغيره مثل الاشاعات الكبيره اللي تطلع عليهم، توقف طريقهم، تخليه يتاخر شويه يرجع لورا. صحيح. هذا شيء وايد صعب التعامل معه. صحيح. بس هني ارجع واقول ان الحرص واجب. اكون حريصه وين اروح وين ارد ومع منو احتك واثق بمنو. اذا حرصتي على هالثلاث اشياء صدقيني الاشاعات على قولتك الكبيره ما راح تقرب صوت. يعني رب ضارة نافعة. ترى ساعات الإشاعة هي إنزين تطلعك ويعني تخلي مني هذه يعني ياما إحنا نعرف إنزين في مذيعات، في ممثلات، في من الوسط هم طلعوا على نفسهم سواء من إشاعة من صورة أو وضربت وياهم وما شاء الله عليهم. تعالي شوفي. ما أتوقع إنك من هالنوع نهائيا. صح. أنا ما أحب هالشيء.
معناته انا مو واثقه من نفسي ولا واثقه من قدراتي، اطلع اشاعه عشان تطلعني. صح. ليش؟ طيب بثينة، المشاكل والخلافات بالوسط الفني وايد في خلافات بين الفنانات، تلقين هذه تتكلم عن هذه وهذه تقول، ويطلعون ببرامج يعني وانت تدرين، وخلينا نقول ايضا بالمجلات، منو اللي قاعد؟ هل في خلاف صجي فعلي ولا نقول في فبركه تسوي هالضجه هذه والمشكله بين الفنانين؟ صدقين عاد اسماء، اقول لك انا في وايد اشياء اسمعها من برا واستغرب، يعني مو من الفنان نفسه قصدي. مو من الفنان نفسه، اسمعها مثلا من اهلي، دريته صار كذي بين الفنان الفلاني والفنانه الفلانيه. فانا دائما اكون حريصه اني ابتعد عن الاستماع لهذه الاشياء، لان هالاشياء بالنهايه تخليني شوي اكش من المجال. فليش انا احب مجالي واحب الشيء اللي قاعده اقدمه، ليش اخلي شيء يشوش علي؟ فانا بالعكس احتكاكي بسيط جدا بالناس هذه، وايضا ما اطالع وايد. تحسين بثينة الانستغرام والسوشيال ميديا تطلع ناس المفروض انها هي ما تطلع كفن، يعني زاد من شهرتهم؟ خلك من الناس العاديه اللي اعطاهم شهره اصلا كفنانين على مستوى الفن، تحسين انه في السوشيال ميديا ساعد؟ الفن السوشيال ميديا ما راح يخدم الفن نهائيا، لان الفنان بالنهايه بالسوشيال ميديا بيصير عنده فولورز، بس اذا وقف قدام الكاميرا وما قدر يقول كلمتين على بعض صح راح يشتغل عمل واحد صح. بس صح. يعني ينجذب المنتج او المخرج او اللي يختار راح يذهب بعمل واحد على الفولورز مثلا وبس. راح يذهب بعمل واحد، راح يشوف انه ما قدر يسوي شيء قدام الكاميرا، راح يضحكون عليه الناس والمشاهدين، بيحط نفسه بموقف محرج جدا مع الناس، وبالنهايه ما راح يسوي شيء. فحرام فعلا، يعني الواحد لازم يأسس نفسه بنفسه ويعتمد على خطواته، ما يعتمد على الغير في مجال حياته. طبعا. راح نروح معاك بعيد عن كل الكلام اللي قلناه، راح نروح حق الفاشن والازياء والبزنس. ما شاء الله عليك من بعد هذا الفاصل، خلكم معنا. إذا رجعنا من بعد هذا الفاصل، وفعلا يعني بثينة ما شاء الله عليك أنيقة جميلة وكل شيء فيك دقيق، يعني فعلا أنا أحترم الإنسانة الدقيقة في كل خطواتها. الفاشن والأزياء هذا اللي إحنا قاعدين نلاحظه بالفترة الأخيرة، بنشوف تقرير خاص فيك ونرجع لكم مشاهدينا. تميزت الفنانة بثينة الرئيسي بإطلالاتها وبأزيائها التي لفتت النظر، فرشاقتها الزائدة ساعدتها على أن تكون رمزاً للأناقة والذوق الرفيع، حيث اتجهت مؤخراً مع صديقتها مصممة الأزياء شيخة العلي لتأسيس اسم بيبا وورد، وأصبح هناك خط أزياء خاص باسمها وترتدي أغلب تصاميمها منه. وتحب الفنانة بثينة الرئيسي التغيير في لوكها وتسريحاتها ومظهرها، لكن بحدود، فهي تحرص على المحافظة على شخصيتها الأساسية وطابعها الكلاسيكي. حلو التقرير هذا اللي شفناه ما شاء الله، يعني احنا مثل ما شفنا بالفترة الأخيرة أو سمعنا عن بيبا وورد، هذا يعني يمكن خط أزياء جديد أنت اتجهتي له مع شيخة العلي أتوقع فعلا، فكان في شيء جدا مميز عندك. والله تبين القصة؟ اي لازم القصة هي أول شيء. شيخة وأنا كنا وايد ربع ولا زلنا، بس يعني ما أدري من وين أبدأ القصة، لأن القصة وايد فيها تفاصيل بختصر لك إياها. كانت تشتغل معانا بأزياء أحد المسرحيات، واحتكينا مع بعض وصرنا أكثر من صديقات. هي ديزاينر وأنا فنانة، أحب الأزياء وهي تحب الأزياء، فبدأ هني التعاون مع بعض. هي كتصاميم وانا كمانجمنت وطبعا تسويق والامور هذه. افكارها جدا مترابطه مع شخصيتي، وشخصيتي جدا تحب افكارها، فصرنا احنا تيم واحد. كبر هالتيم، صار في سبيشال فوتوغرافر غربلي الغربلي، وايضا كبر التيم، صار عندنا خبيره تجميل خاصه بشغلنا شيماء بوتشيري من البحرين. صار عندنا تيم متكامل في بيبا وورلد، نقدم كولكشنات مختلفه في الازياء. الناس حبتنا وحبينا حب الناس لنا، وكل سيزن قاعد نقدم لهم شيء مختلف، ودعم كبير لقيناه من تصميمك الحين الملابس اللي لابستها اللبس وايد حلو. لا الحين اللي انا لبستها من ديزاينر سعوديه. احب دائما اني صراحه احب ادعم المواهب الجديده. هذه ديزاينر سعوديه قدمت لي هالقطعه ولابستها انا اليوم.
كنوع من سبورت لها. صح. وبين فتره وفتره اكيد الناس راح تشوفني مو بس بازياء بيبا وورد، راح تشوف التنوع طبعا الله عشان يعطيك الناس لا العافية. تمل من انت زين. حلو انه جامعه شخصيتك، جامعه في انك تلبسين تصاميم وتشاركين بعد بالتصميم، يعني من غير انك انت لابستها انت قاعد تشاركين غيرك في انك تلبسين تصاميم، وهذا شيء وايد حلو. بالضبط. هل تصاميمك بيبا وورلد جامعه بين شخصيتك وستايلك، ولا تقدمين شيء اللي مثلا تطرح الموضه بس ما يعبر عن ذوقك؟ والله في البدايه في اول سنه كان كله شخصيتي، اي وهم الناس كانوا حابين، فيت موجه ان هي كانت تقول لي ان غيري طلعي من اي فانا كنت كثير من ارفض. المصممين فعلا كنت أرفض. مستحيل تطرح شيء أي. ما يمشي مع ذوقها وستايلها. بالضبط. بس بالنهايه جربت في واحده من القطع وقلت لها شوفي صدقيني الناس ما راح تحبه، اي اكثر قطعه مشت عندنا. شوفي شلون. فقلت لا لازم شويه نغير ونمشي على أي. الموضه وامشي شويه على رايها اي وما افرض رايي دائما، فصار في تنويع، صارت هي ساعات اسمع رايها. بس لاحظتش ما شاء الله بثينه لما تطلعين عن المألوف تحاولين دائما تاخذين خطوات دقيقة، يعني مو فجأة تتغيرين على الناس، يعني في فنانات أو في شخصيات، أي شخصية حتى لو شخصية عامة اليوم بشكل باكر الوجه تغير كله، ايه اللوك كله تغير. ما احب اكسر الحاجز مره واحده، وما احب اطلع من الخطوط اللي انا حاطتها اساسا. لان نرجع ونقول في عادات وتقاليد وفي ليميتس معين، اطلع بالالوان، اطلع بالديزاينز، بس في حدود. بالميك اب ممكن، بالميك اب ساعات، بالشعر ساعات، يعني اليوم انا جايه وانا وايد قاعده اقول حق لولو يعني ما شاء الله انتوا اللي الحين قاعد تطلعون بالانستغرام بالفاشن وكذي توفرون علينا احنا درب، يعني انا واحده مالي خلق السوق ولا اللي خلق الطلع، اشوف لولو شو لابسه، بثينه شو لابسه، اروح واشتري وبس توفرون علينا درب. فالحين انتوا يعني تحسين ان انت بديتي كفاشينيستا بالانستغرام؟ ممكن كلش ما كان هذا الهدف نهائيا، ولا كان هذا، بس الناس اطلقت علي هالشيء. أيه؟ وشخصيه بدور اللي بجسدها بالمسلسل شيز فاشينيستا. زين عاد هذا اسمحي لي انا رديت عنك مره، في ناس سالوني انك انت صرتي فاشينيستا، انا قلت لهم لا لان هذا دور من ادوارها بالضبط. وهي قاعد من شخصيتها ويمكن قاعد تحط صور من الدور، انا هذا اللي رديت. وانت صح، اي وانت صح، هذا الواقع الفعلي. أيه. يعني الشخصيه هي فاشينيستا وشيز بلوجر وعندها اتيليه وعندها لاين بالفاشن. هذا اللي اقدر اقوله، ما بقول لك ما بعيد عن لاين الازياء او خط الازياء اللي قاعده تطرحينه في حياتك العمليه العامه او حتى في مناسباتك الخاصه، يعني قاعد نشوف شلون تتعاملين مع الترند اذا انطرح بالموضه، يعني اذا في خلينا نقول هايب او هبه جديده نزلت بالموضه، دائما نشوف بثينه تستخدمها بس محافظه على كلاسيكيتها، تحولينها من الترند لشيء كلاسيك يتطابق مع شخصيتك. يعني الكبوس مثلا لما شفناك لابسته ما لبستي بطريقه ترندي او بطريقه شويه جريئه، كنت محافظه على كلاسيكيه. انا كذي لان شخصيتي انا شويه هاديه واحب الاشياء الكلاسيك دائما، اوظفها بهالشغله. يعني مثلا الكوابيس احبها دائما صيف وشتاء بالانواع المختلفه، فهني دائما يجي دور الديزاينر نفسه. تعرف شخصيه بثينه شلون هي توظف الترند على شخصيه بثينه، حافظه هالشيء، فهذا الشيء وايد خادمني ووايد شايل عني هم اني انا حاتي شلون امشي مع الموضه بس بشخصيتي انا. يعني دائما المصممات الديزاينرز انزين، يعني لما يصممون انزين انت لك خط معين، بس بنفس الوقت لازم تاخذين يعني شويه يعني اذواق الناس على اساس تدخلين يعني اذواقهم والتاتش اللي لك. بس معظم اللي اشوفهم انزين يمكن انت تلبسين، الاغلبيه ما يلبسون شيء اللي هم يصممونه. صح، ما ادري صح لولو ولا مو صح؟ في ناس تلبس وفي ناس ضد في الفكرة. قليل اللي يلبسون شغلهم، بس صح. الاكثريه ما تلبس شغلها. شوفي هو لان ساعات الواحد مثل الطباخ، اي انا اذا دشيت المطبخ صح. وسويت شيء اشبع، اي ما اكل من ايدي. صح. غير لما احد يكون طابخ وشي اشم هذا من بعيد اتشوق ودي اذوق الاكل. اوكي. يعني انا ساعات بالعكس لما تشبع شيخه تسوي لي خلاص، شيخه لما تسوي لي ديزاينز واشياء معينه في ثيم معين تمشي عليه، احس ودي اطلع منه عشان اشتاق له وارجع له. يعني انا اليوم لابسه من ديزاينر مختلفه، فحسيت تغيير، مع صحيح. انه هم حرصت ان تشيكي على اكونت تشوفي شخصيتي ويروح
بثينه وطبقي القطع فيها، وهذا اللي سويته. ما ابتعد وايد بس احب التنويع. يمكن تحبين تحلين شغلك على غيرك وايد. اوكي. يعني احب ساعات زميلاتي يلبسون من شغل الفنانه الهام الفضاله، وايد احب انها تلبس من قطعنا او من تصاميم ديزاينر اللي معاي. فاطمه الصفي ايضا، وايد فنانات اتحلى فعلا، اتحلى واستانس لما يلبسون. حلو بثينه، الصراحه وايد استانسنا معاك، سوالفك الصراحه كلش ما تنمل منها، ودائما يعني احس ان الشخصيه الشفافه هذه محبوبه، الكل يحبها. حبيبتي، وانتوا مشكورين على الاستضافه الحلوه، سعيده بمعرفه شخصياتكم، كل واحده شخصيه مختلفه عن الثانيه، تهبلون وراكبين على بعض. وطبعا اشكر صالون لكريس على لوك الشعر والميك اب. بالنهايه بالتاكيد نشكر كل المشاهدين على متابعتهم لنا اليوم بسوالف حريم، ونشكر ذا كيوب مول على رعايتهم لنا لهذه الحلقه، وايضا حليب وهيل ايضا لانهم ضيفونا اليوم بسوالف حريم. شكرا لكم، تصبحون على خير، مع السلامه.